اشتركوا في القناة يأتينا الشاعر سجاد عبد الحميد فأهلا به سلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته عطش الضوء يشتهي سلسبيلك والعراقي حزنه ينتميلك وهدى مقلتيك صار ضريحا والفراتان أدمنى تقبيلك كيف تتلاه وأنت حرز خفي أيها النص فاقترحت أعيلك القصيدة على مسرح التطهير هناك شخصان في وجهي فلا تثقوا هناك شخصان في وجهي فلا تثقوا بسمرة بين تنورين تحترقوا أدركت أن انتمائي سجن أسئلتي وبابه سوف يقصيني وينغلقوا أنا مرء ميت إن يدفنوا أفقي يا حسرتي إن أكن قبرا له أفق أنا مؤامرة كبرى على شفتي أنا مؤامرة كبرى على شفتي وفي دمي شحقة المنفي والرمق كان التورط بالأحلام يسحرني والآن لا اللون يغريني ولا الطرق كان التورط بالأحلام يسحرني والآن لا اللون يغريني ولا الطرق حقيقتي لست أدري ما مساحتها فربما ربما كون وينفتق خرجت من جنة أنقى النسيمي بها فقيل لي كيف هذا قلت مختنقوا خرجت من جنة أنقى النسيمي بها فقيل لي كيف هذا قلت مختنقوا أحتاج ملحمة أخرى وذاكرة بها البطولة تغريني فألتحقوا بشاعر يخصف الأشياء عن قلم كأن كل سماء فوقه ورقوا والاستعارات لا تكفي قصيدته إذا تجلى لها في العزلة القلق مر الحسين على روحي فأرقها وشاعر الروح من أعماله الأرق مر الحسين فصولي كلها اخترقت يا أيها الناس إني الآن مخترق يا ليتني لم أقل يا ليتني معه فما معي من ضمير عنه يفترق يا نازلين بقلبي دونكم وجعي والقلب معتنق فيه ومعتنق حتى إذا قلت عن قصد وعن ألم هناك شخصان في وجهي فلا تثقوا حتى إذا قلت عن قصد وعن ألم هناك شخصان في وجهي فلا تثقوا يقول شيخ قديم كنت أصحبه بنيت أمن لدى تأريخ من سبقوا وخذ ترابك واستنشق حضارته إن التراب على معناه متفقوا إن العراقية والأنهارة آصرة من الأنين أنين الناس مختلقوا إن العراق جبين الله يا ولدي إن العراق جبين الله يا ولدي واسم الحسين على أنحائه عرق فقل عن الماء إن العراق جبين الله يا ولدي واسم الحسين على أنحائه عرقوا فقل عن الماء هذا الماء متفق على عمامته بالغدر متفق ذاك الذي حرك التأريخ ذات ضحا بجملة قالها والقوم ما نطقوا وكربلاء فتاة خدرها شرف وللمجانين في أنحائها شرف وللمجانين في أنحائها نسقوا كانوا يظنون أن الخيل قادرة كانوا يظنون صدر الله ينسحق فقل عن الماء هذا الماء متفق على عمامته بالغدر متفق ذاك الذي حرك التأريخ ذات ضحا بجملة بجملة قالها والقوم ما نطقوا وكربلاء فتاة خدرها شرف وللمجانين في أنحائها نسقوا كانوا يظنون أن الخيل قادرة كانوا يظنون صدر الله ينسحق له أصلي إذا عاشور صبحني وآيتاي عليه الناس والفلق أعيذه في خيالي يوم مقتله من شر خلقتهم من شر ما خلقوا جاءوا جياعا جياعا يشهدون على خيانة الأرض عصر مقلق قلق كان الزمان جريئا والمكان دما في مشهد جاهلي لونه الشفق دم يطير وشمس تستجير وأقزام تغير ورأس قطعه الألق قوم أتوا لاغتيال الشمس فارتعدت أن يطفئوها فكان الله واحترق قوم أتوا لاغتيال الشمس فارتعدت أن يطفئوها فكان الله واحترقوا شكرا شكرا